السلام عليكم ورحمة الله. قيل بأن إياس كان من أذكى العرب في زمانه. طبعا هذه القصة الثانية على إياس. فجاءه رجل كان لديه مصنع من الخمور، فقال له: ماذا تقول في الخمر؟ قال إياس: حرام. قال: فماذا تقول في الماء؟ قال: حلال. قال الرجل: وماذا تقول في الكشد أو الكشاد ما يقول يعني؟ قال: حلال. طبعا الكشود هذه هي ثمرة طبعا بلا جذور، بالعادة تكون تتسلق على الأشجار. قال: فما تقول في التمر؟ قال: حلال. قال: فكيف يكون حراما وهو ماء وكشود وتمر؟ كيف يكون حراما إذا اجتمعا؟ الفطنة والدهاء من إياس طبعا حاضرة في كل وقت ما شاء الله تبارك الله. فقال له: ماذا تقول لو رميتك بكف من تراب، هل يوجعك؟ قال: لا. قال: فلو رميتك بكف من ماء هل يوجعك؟ قال: لا. قال: فلو رميتك بكف من تبن فهل يوجعك؟ قال: لا. قال: فلو اجتمع الماء والتراب والتبن اجتمعا مع بعض وتم تجفيفه ثم صار كتلا ثم رميتك به هل يوجعك؟ قال: نعم وقد يقتلني. قال: فذلك الماء والتمر والكشد حين يكون فرادا لا إثم فيه، وحين يجتمع يصير خمرا فيكون حراما. ثم قيل احتكم إياس بن معاوية طبعا، وكان حين كان شابا احتكم إلى أحد القضاة هو ورجل كبير في السن، فقال القاضي: أما تستحي أن تحاكم رجل أكبر منك سنا؟ قال: الحق أكبر منه. قال: فما أظنك جئت بالحق؟ قال: لم آتي على ظنك بل أتيت بالحق. ثم قال القاضي: ما أظنك تقوم من مجلسك حتى تقول كلمة الحق. فقال: لا إله إلا الله محمد رسول الله، هذه كلمة الحق. فقيل سمع القاضي بها، سمع المأمون في زمانه، فقيل بأنه قال: أخرجوا هذا الشاب من هذه المدينة، قد يفسد الناس بذكائه. وفي رواية أخرى قيل تم عزل القاضي وتم استبداله بإياس بن معاوية. في نهاية المقطع لا تنسوا الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. في أمان الله.